اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين. ازيكم يا رب كلكم تكونوا بخير. طبعا التورتيه بتاعت النهارده تورتايه مستطيله بس صغيره. يعني ايه بمعنى صغيره؟ يعني دي يا بنات مقاس 15 في 25. تمام. عملنا المستطيله قبل كده كتير 30 في 40، بس النهارده قلنا لا، احنا لازم نعمل صغير عشان نرضي كل الناس. طبعا انا خبزه هنا قد ايه؟ خبزه هنا يا بنات معايا 300 جرام من الدقيق الاسبونج، حطيت عليهم 4 بيضات، حطيت عليهم ربع كوبايه من الميه، معلقه محسن جل، فانيليا سايله، وضربت كل ده في العجان. وبعد ما ضربته الخليط بتاعه تقيل خالص معايا، صبيت نص الخليط في الصينيه، والنص التاني حطيت عليه معلقه من الكاكاو البودر. بعد كده حطيته بقى عندي نص ونص. هنا كمان انا بضرب الكريم شانتي زي ما انتم شايفين كده، وهوريكم دلوقتي القوام بتاعه. بس قبل كده بقلب كده الدقيق الاسبونج بتاعي او الكيك بتاعي بعد ما طبعا خرج من الفرن وقعدت بره لما بردت. انا بحب اخبز الكيك من بالليل، بيكون احسن بكتير، وتاني يوم الصبح اشتغل فيه زي ما انتم شايفين كده. تمام. ما شاء الله اللهم بارك. هوريكم دلوقتي هي طلعت معايا 3 ديسكات حلوين قوي، وقوامها كان حلو ومتماسكه وزي الفل اهي زي ما انتوا هتشوفوا معايا. هنا طبعا بضرب الكريم شانتيه، وطبعا الشانتيه ده يا بنات انا بزوده كده ميه شويه بشويه، بس الميه دي طبعا ميه متلجه. هنا بقى هنقسم بقى الكيك بتاعنا الى 3 طبقات زي ما هتشوف كده معايا. شايفين نص ونص اهو زي الفل، والاتنين في صينيه واحده، مخبوزين في صينيه واحده وعجينه واحده. بقشر كده الوش بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، عشان طبعا الوش ده اللي بيكون فيه الزفاره. وادي الطبقه التانية وادي الطبقه التالتة. تمام كده تمام. دلوقتي بقى بشوف كده الشانتيه بتاعي، لو الشانتيه بتاعي خلص هوريكم دلوقتي هنعمل ايه مع بعض. تمام تمام. طبعا يا بنات انا برضو هاخد برضو من الشانتيه ده، هقسمه نص ونص، وبعد ما اقسمه نص ونص هحط نص عليه معلقه من الجناش ومعلقه من الكاكاو البودر، وبقلبه كويس عشان يكون طعمه جميل ويكون اللون كمان شوكولاته زي ما هم طالبين. عايزين نص ونص. تمام تمام كده يا بنات. طبعا لاول مره بيشوف القناه بتاعتي ما ينساش يا ريت لايك وسبسكرايب وتفعيل زر الجرس عشان يوصله كل جديد. طبعا هنا انا برضو في الحشو بتاعنا هنا، الحشو بتاعنا هنا كان مكسرات وصوص نوتيلا. هنا يا بنات البورد ده انا جايباها بورد صغيره، البورده دي يا بنات، بس البورد دي مقاس 20 في 30. تمام، 20 في 30. طبعا عشان يكون شكلها حلو. طبعا الكيك هنا زي ما انا قلت قبل كده، الكيك برضو هنا مقاسه اللهم صل على سيدنا محمد 15 في 25. فطبعا البورد لازم يكون كبير بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هحط كده شويه من المكسرات كده، حاجه بسيطه خالص، وهحط شويه كده من الشوكليت شيبس. يعني هي ما كانش اللي هي ان انا لازم ان انا احشيها يعني هي مش عايزاها متكلفه قوي، هي عايزاها نص نص. فانا حطيت لها على قد المقدار اللي هي عايزاه، او على قد التكلفه اللي هي عايزاه. يعني اي حد بيقول لي بقول لها انت عايز التكلفه بتاعتها بقد ايه، بتقول لي بقد كذا. فعلى هذا الاساس انا بشتغل وبعمل لها الشغل بتاعها على الاساس ده. هنا بقى بحط كده شانتيه فانيليا، والجنب التاني بحط شانتيه شوكولاته بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. وبرده هحشي نفس النظام بالظبط. مش معنى ان انت عايزاها مستطيله ان انا ممكن ان انا اقول لك لا ده هي كده، لا ده كتير، لا ده انا لازم اعمل لك كذا، ده لا واو. لا، انا بحاول ان انا اقلل من التكلفه من الحشو، من يعني الحشو لو الحشو فينش بتاعه عالي قوي انا بقلل لها، بحاول ان انا اقلل لها بحيث ان هي برضو يقضي على قد التكلفة اللي هي عايزاها. شايفين كده ما شاء الله اللهم بارك الثلاث طبقات زي الفل ازاي. هنبتدي كده اول حاجة كده هجلس الجنب اللي هو الفانيليا، وبعد كده هنجلس الجنب الشوكولاتة. تمام زي ما انتوا شايفين كده معانا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده يا بنات. طبعا ما شاء الله اللهم بارك. شايفين تماسك الكريمه مادام مضروبه كويس واخده كفايتها في الضرب، ومش اخده ميه كتير، عمرها ما تبقى معاكي فيها اي حاجه، بالعكس هي هتبقى معاكي 10/10. هنا بقى النص التاني اللي هو بالشوكولاته. طبعا ده برضو انا ضرباه برضو بالشوكولاته، وحط عليه معلقه نوتيلا، وببتدي ان انا افرده برضو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده معايا. واحده واحده كده هتلاقيها هتفرد معاكم وتبقى زي الفل. تمام بالشكل اللي انتوا شايفينه ده يا بنات، هيطلع معاكي مظبوط قوي زي الفل. بس واحده واحده كده هتلاقيها طلعت معاكي جميله، وهتساوي الوش كله مع بعضه ويطلع جميل قوي، ونص فانيليا ونص شوكولاته زي ما انت كل واحده بتكون طالبه او عايزه. تمام كده تمام. تفاصيل الفيديو كانت حاجات بسيطه ومش عايزه حاجات كتيره فيها، هي عايزه حاجات بسيطه قوي. قلت لها اوكي مفيش مشكله، اعمل لك اللي انت عايزاه.
في نفس الوقت هنا يا بنات انا كنت يعني ايه بعمل التورتايه دي وعايزاها تطلع نفس تيبيكال للتورتايه او الفينش التورتايه اللي انا بطلعها الكبيره. يعني مش معنى ان هي صغيره ان احنا مش هنطلعها زيها، لا احنا عايزين زي ما دي تبقى بتطلع كبيره بالشكل حلو، برضو صغيره تطلع بالشكل ده. يعني انا عندي يا بنات التورتايه الكبيره لما بشتغل فيها زي ما بشتغل في تورتايه مقاس 16 او مقاس 15، ده زي ده واحد. يعني ما يعني دي اهم حاجه في صفه اللي يكون بيشتغل، ان هو يكون عنده ميزه ان هو الكبير زي الصغير، كل واحد التست بتاع الشغل بتاعك او مجال الشغل بتاعك يبقى كله زي بعضه، كبير وصغير كله زي بعضه. تمام كده تمام. بعد ما جلست كده وعملت طبعا خطوط كده بالسكلابر، هبتدي بقى ان انا ايه اشيل بقى اي زيادات على الوش بالسكلابر كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. تمام. وهنبتدي بقى ايه نضفنا البورد بتاعنا وهنبتدي نعمل روزيتات كده. طبعا التب اللي انا شغاله بيه ده ده اللي هو تب اللي هي البلبله اللي هي بتاعه بنعمل بيها بلح الشام او الاكلير، بس طبعا دي الصغيره اللي بنعمل بيها البوتفور. تمام. هنا بقى هبتدي بقى اعمل روزيتات كده في جنب الشوكولاته، بس كنت غيرت الشانتيه وحطيت شانتيه بالشوكولاته زي ما انتم شايفين كده معايا. هنعمل برضو من تحت كده حزام للتورتايه بتاعتنا بالشكل الجميل اللي انتم شايفينه ده كده. كده يا بنات يبقى لسه ناقص بس ايه، ناقص الفينش اللي من فوق. هوريهولكوا دلوقتي احنا هنعمل فيه ايه وتفاصيله هتكون ازاي. بس طبعا انا هنا كنت عايزه اعمل شكل معين كده، بس للاسف يعني هو ما يعني ايه مش عارفه هي التورتايه ما ساعدتنيش او انا مش عارفه هي ما جاتش معايا صح، فهشيلها وهعمل شكل عادي خالص زي ما انتوا هتشوفوا كده. يعني انا كنت ناويه ان انا اعمل شكل تاني فما حصلش نصيب يعني، وعملت شكل تاني خالص دخلتها الفريزر شويه. هنا حطيت صوص النوتيلا اللي هو الوايت صوص الابيض. تمام. وهبتدي احط بقى ايه، احط الجنب التاني كده صوص النوتيلا البني بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. تمام. ما شاء الله بيبقى شكلها حلو قوي بالوايت صوص والصوص البني، بتبقى تحفه صراحه. والنوتيلا البني بيبقى طعمها وشكل كمان الاتنين مع بعض بيبقوا بجد تحفه يعني. تمام. هسوي كده النوتيلا بتاعتنا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وبعد كده هكتب بقى الاسم اللي هي طالباه، وبعد كده هنحط بقيه الشوكولاتات بتاعتنا زي ما انتوا هتشوفوا كده معايا. يعني هي طريقة التورتاية يا بنات طريقة سهلة وبسيطة. هي كل حكاية عايزة منكم شوية من يعني ركزي شوية وربنا ان شاء الله يكرمك. تاني حاجة حاولي ان انتي زوقي على ذوقك. انا قلت لكم قبل كده مش شرط ان انت تعملي نفس الديزاين او نفس الشغل، زوقي التزويق ده بيكون على ذوقك. وكمان في ناس بتحب الكيك ما يكونش محشي مكسرات، محشي صوصات تانية مثلا صوص جلو مانجا جلو فراولة حاجات من دي. مش كل الناس بتحب ان التورته تكون محشيه مكسرات ونوتيلا وشوكليت شيبس والكلام ده كله. لا، في ناس بتحط شويه كريسب صغيرين وشويه صوصات عاديه يعني جيلو مانجا جيلو فراوله كده يعني كارمل اي حاجه من دي. فمش كل الناس بتحب نفس الشكل اللي انا قلت لكم عليه. هنا طبعا جيت اكتب الاسم فلقيت الاسم طويل ما ينفعش ان هو يتكتب بالعرض بتاع التورتايه، فرحت عاملاه كده بزاويه كده بالجنب بالشكل ده، وطلع ما شاء الله شكله حلو قوي. واختصرت هابي بيرث دي، حطيت اتش بي دي. تمام. وهحط على الجنب التاني كده شويه من الاشكال اللي هي بالقوالب السيليكون. يا بنات القوالب السيليكون بجد بجد جميله جدا، بس اهم حاجه مش كل القوالب زي بعض، وخامات القوالب بتختلف من واحد للتاني زي ما انتوا شايفين كده يا بنات. ما شاء الله اللهم بارك، كل ما بحط لها حاجه ما شاء الله بتبان اكتر. وده كده يعتبر خلاص الشكل النهائي بتاع التورتايه. تمام. بحاول كده ان انا احط لها كده شويه من الشوكولاتات برضو يعني عشان تديني شكل كمان احلى. تمام. التورتايه دي يا بنات انا خرجتها ب 250 جنيه. طبعا عشان محدش ينسى تكلفتها كانت كويسه ومكسبها حلو قوي الحمد لله رب العالمين. ده كان الفيديو بتاع النهارده، اتمنى ان هو يكون عجبكم. وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه، واللي بيشاهدني اول مره يا ريت يقول لي بيشاهدني من اي بلد، واللي ليه اي سؤال او استفسار يكتب في الكومنتات وانا هجاوب عليه ان شاء الله تعالى. بحبكم في الله احلى متابعين، مستنيه رايكم في تورته النهارده. تورته جميله وشكلها حلو بجد كانت حلوه، وعجبني ان انا عملت شكل التورتيه الصغيره. ما شاء الله اللهم بارك شكل حلو. ايه رايكم بقى في الجمال وفي شكل التورتيه بتاعتنا وديزاين اللي زي الكبير زي الصغير بالظبط الاتنين واحد مفيش